100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. واش كاين هذايا؟ وش بيك؟ ما كنتش تسمع في خالتي بايا يا مريضة، اسمع حوايج كي راجلها يا. تروح تسكن فيلا ولا هذه bâtiment. كمل كمل كيفاش كمل؟ اصبر سامر اصبر، والله راهي مريضة اخو، حنا بكري والله ما كانوا هكذا. بكري الصحة. شنو انتم غير تعيطوا؟ سمعتوا الدقديق؟ تبهديلة درواز، اسكت علينا. درواز هذا كاع انت درواز. سمح لي خالتي يمنا يا مريضة والله غير نسيناها. اروح زاك، اروح اروح هنا، اروح اسمع. لا عقل يا ولد يا طمع. حبط لها طبسي تاع المعارف، قول لها سمحي لنا سمحي لنا، جبتكم انت جبتوها راسها. من عبي من عبي. انا مولدي. قال لك خويا درنا بزاف النهارات، قال لك سلم على راس خالتي اليمنى وقال لها هاكي شوية معارك درناهم، قال لك سلم لي عليها بالبزاف، قال لها درنا هارج بزاف. صح وليدي، كثر خيركم. سلم على باباك. ها بكري. لا لا خوتي، لا لا والله غير ما هكذا خوتي. هاي خلاص خلاص خلاص. وريسانكم. شنو دبروا ريسانكم؟ شبيه هذا زعما تقولها؟ قلبها قلبها قلبها. لا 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 رمزي، لا والله ما حق علينا عندهم. يستاهلوا الجيران، انا نسوفي معاهم دادي. تكذب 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 تكذب. والله ما نكذب. السلام عليكم. لا لا ما طلبوناش علينا الماباش، ماصو يخدم طبع القادوس، عطاه في الحكاية تاع القادوس. يا خلاص ما تكسرش راسك كامل. صح صحيح. جابك ربي، اروح لهنا دوك نوريك. حد عرفني تفسد في الماء انت وش بيك؟ واش نفسد في الماء؟ جارنا تاع السيزيام بلوكا le tuyau تاع بيت الماء normalement. هذاك المسموم هذاك موسخ موسخ كاع، شوف ماشي موسخ بزاف هذاك، ماشي بزاف. يا روح حل. اسمع اسمع، خلي جاتني كرشي انا نضربها مليح ومن بعد انت كمل. من بعد كان نسيق. هيا جري activé. انا يا جاري علاش شو الحالة انا فيها؟ شو علاه قلت ما ترميش الماء؟ لا ماشي حنا جاري، خسارة عليك انا نرمي الماء على جاري العزيز. بالك لي فوقنا، بالك لي فوقنا، شوف لي فوقنا. هذا ما كانش يا اخو عمس، شو تقولي لي فوقنا؟ كاين غير انت اللي فوقي. انا خاطيني، بالك دراري راك تعرف كانوا يلعبوا ولا بالماء، دوك نزيد نوصيك دراري ما كاش مشكل. لا يا اخو اسمح لنا جاري. يا ما جينا انتوما تعيوا كاع. نهبلك بالمليون. زيد انا هبط لتحت جاري هذه لك في الصبوح وهذه لك في المساء. والله ما يحشم هذوما. ياه شي زبلتي هذا؟ سمير واش هذا سمير؟ فوحت لنا كاع الباطيمه خويا. ما انت يا جاري ما بيش نحطو هنا. زعما انت هو اللي ناس ملاح هنا في باطيمه، حبيت تبع عليها هذا كي ما يخلص والو. والله اسمع انا ما قديتش انا، خلاص واش ندخلوه خلاص واش ندير؟ دخلوه هاك هاك خويا، انا هابط وعجزت. ها؟ لا خليها معاك، دارك طيميط طيميط. هيا الله خويا. هذه يا سامر كما تدين تدان. بصح اسمع لي، كاين واحد الجيران يدير واحد العفايس تحير الشيطان ويحير فيهم. اييه واش بيك يا خويا؟ سكايري نتايا دخان في l'ascenseur. ادخل ادخل خو. فايح يا خو. انا مخلص انا خو. خلاص نحيل دراهمي انا الدنيا فين. الله يهديك خونا. انا قلت الله يهديك الله يهديك يا بارتي تو معمر كاع، لقيت بلاصة راني شايدها، انت ما تطوليش. ها راني نستنى صح. او بلاصة سينما واش بيك؟ بلاصة فوني قاعد فيها. صح. اش خو وين شبيهم هادو هبلوا؟ بلاصتي خويا العزيز. يا وراقد فيها. لا لا مرتي جاية قالت لي نشدها لها. لا خويا العزيز. لا لا خليني نقعد معاك مش موراها نحكمها. لا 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 والله بلاصتي راك بلاصتي. هادو هبلوا الحومه هذيك. واشنو تاني يا حبيبك تنوم فيا انت كل دقيقة تجي ليا. واش نوم فيك خويا؟ انا توحشت وجهك les charges خويا les charges. تعمل les charges، تعمل les charges. تريسيتي l'ascenseur النقا. l'ascenseur déjà درتوها ما تهبطش، ما تساعدنيش، نهار ديروها تهبط نروح نخلصك les charges. ما تمدو من الناس دائما عندنا مشكل معك خونا، هم كاع خلصوا ليك les familles كاع عندهم شلاطي حموره، غير انت المشاكل. ماركيني الشهر الجاي يا خويا، الشهر الجاي نخلص، نهار تعودوا هاد الدروج تنقوهم وتعودوا l'ascenseur تهبط ويعود كل حاجة في بلاصتها انا نخلص خويا. انت 6 شهور ماكش خالص. تربح خويا العزيز. راني رابح من بكري. السلام عليكم. سلام وليدو. هكا زيت. زيت ايه هاي استنى يا مرا، روحي شوفي الولد اعطي له الزيت. اي واش ثاني؟ ها ماما عطيها شوية سكر شوية قهوة، جاوها ضياف. ضياف ها؟ سكر وقهوة. يا مرا روحي شوفي جارتك جاوها ضياف، اعطي لها السكر والقهوة. واش ثاني؟ قالت لك ماما. حبس ادخل. انا تعيش عندي وعندي جدراني ما نسحقهمش. جارتي روحي عيشي في داري انا نروح. ادوها. يموتوا على السكارة، يموتوا بالفرقان. جاري ما كان لا جاي لا والو. شوف شوية قطعت لي الخيط من دارك ولاو كاين les des champions، ما شفتش الماتش انا اخو اللي تهبلني. عباك جاري انت عندك تحيرني، تقطعوك الخيط وانا علاه. لا الخيط مقطع من دارك، شفت الباكور تاعك. دبر راسك خو، غير راح تسقبو. مركت لها معليش. Bon الخيط تاعك. وشنو؟ انا قطعته خويا العزيز. واش معناتها هذه؟ انا قطعته parce que انا مرتي شكيت من البالكون تشوف la nature. واش الخيط تاعك؟ هاك شو الخيط؟ شو الحايب؟ شو الحايب؟ ولا طالع. ما هكذايا يا ودي جارنا وشت له بيت الماء. خدت قد بيت الماء حطوات. ظلمة الظلمة ما نفهمش تريسيتي هذه الظلمة. زيد femme de ménage. Négatif عارف. اسلام فرنيش الماء حد جابك ربي حد. ماشي موسخ بزاف. يا ودي جارنا ما قلتلكش بلي جارنا. انت تقول لي. هيا روح. يوم خطر اليوم. عرفت. هذا يوم ماشي موسخ. استنى. انا راك تعرف زاهي الحالة. استنى بابا وليدي ندخل les toilettes. قولي لا قولي لي وين.